السلام عليكم ورحمة الله. FHD معاكم من خلف الشاشة. نكمل لعبتنا الأسطورية Bloodborne. وقفنا معاكم آخر مرة هنا. طبعا احنا عارفين ان عندنا كذا طريق بإمكاننا نسلكه، ف without further ado، بدون أي مقدمات، خلينا نشوف لنا الطريق الأول. فالطريق الأول اللي أنا أبغى أختاره هو هنا، بس مجرد اثنين من العمالقة اللي أذبحهم وما راح أشوف شيء غيره، صح؟ معناها خليهم بعدين. أنا أبغى أطلع فوق وأشوف إيش الوضع فوق، ولو إنه عندي أغراض ودي أطلع أشوف، ودي أروح شو اسمه، لا إله إلا الله، ودي أروح أجرب أستخدم أغراضي. طيب هنا في كلبين. نجرب الكلب نشوف. كابتن في واحد شاف. اوه okay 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 okay، هنا نعرف انه في شيء غلط. هنا نعرف انه في شيء غلط. شفتوا كم سويت له damage؟ هنا تدرون انه النحشه يا ولد. yep النحشه. اوه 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 ما يلعب. okay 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 okay، مو من هنا ابدا، مو من هنا completely، مو من هنا. نروح نتفاهم مع العملاقين اللي هناك. هنا خلينا نشوف لنا احد على قدنا يا كابتن. المشكلة انه واحد رايح وواحد جاي، فما ادري هل اقدر، هل يستاهل الموضوع اني اهايط ولا اني بموت. ما ادري ليش كذا احس انه يجوز الهايط لانه المكان قريب. سحبنا واحد، تعال come here public boy. اي ما تدريش ظهرك. اوه حتى هذا. امزح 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 امزح، برضو مو من هنا. خلينا نشوف لنا مكان ثاني يا جماعة. ايش اللي قاعد يصير هذا؟ ايش اللزخه، ايش التلزيخ؟ انا تهزأت يا جماعة. اللي نزلنا هنا انا ايش كان فيه؟ okay كان في غرض ما اخذناه. Gold Dew هذه يبغانا نشوف الحاجات هذه وين نستخدمها وليش نستخدمها وعلشان ايش نستخدمها. okay انا حتى الان ما ودي ارجع بما اني منظف المكان، عرفتوا؟ بس انا عارف اني راح اندم اني ما رجعت، لكن اهلا. يا اخي قهرك انه سلاحي انا يعني من الاسلحة الخفيفة، فما يسوي لك ذاك ال damage، ذاك الضرر اللي يخليه يوقف مكانه، عرفت اللي. اتوقع نقدر نسوي له backstab. مات على طول. الو ايوه. مكان امن. اخذك عندي في شو اسمه في ال Nexus ولا لازم نكسر، عرفت؟ لازم احد جمليات Dark Souls، ولا انه غالبا 99 او يمكن 95% من الحاجات اللي تكسرها ما تلقى وراها شيء. هلو تبغى مكان امن؟ انا عندي لك مكان امن. No. ما اضغط شيء. Good for nothing. No respect for the elderly is what that is. طب في مكان، بس ما ادري ليش انا مضطر اني اختار no. Outsiders do. Go on. Admit it. You think we're all mad, don't you? Well, go and stop it. I know all your tricks. مين زعلها دي؟ ليه زعلانة؟ واهلا، مكان جديد. اسمح مكسر شباب. أوه. من هني كمان. أوه. أهلا أهلا، يلا يا عيال. ايش وضعك انت؟ ايه حتى ذا. عش. اي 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 اي، قاعد يلزخني يا عمي، شو ال combo الطويل ذا؟ وعلشان كنت لوحدك انا اقدر عليك. Okay، هذا مقدور عليه اذا هو لوحده. Noted. وش اللي هناك؟ نشوف الرسالة ايش تقول. Treat madam with care. Treat madam with care. صح. اوه اوه، من طلع لنا ذا؟ شكرا. بس متأكد انت ما في احد غيرك عشان yep في احد هناك. هذا طيف. شوف اللي هناك. طفي شبتي عشان يشوف. يا عمي شايفني. ايش صارخ يا فضيحة؟ بص يا اخي. Okay. لا في واحد، خلينا نتفاهم معه. يمديني استخدمه؟ نفس اللي قبل شيء. نفس الظاهر، نفس البشر لكنهم تحولوا. لأن اذكر انه في monster، ما ادري في beast mode او حاجة زي كذا. نشوف اذا نقدر نسوي له. Yes يا اخي، هذه احلى من شو اسمه ال parry حقت ال shield، احلى بكثير واسهل. مو اسهل يعني، هي ما زال الموضوع يبغى له timing، بس احس انه التوقيت حق هذه ارحم شوي من ذيك. طيب شوف نار عشان يطلع لنا طايح ولا شيء ونجيب العيد. لو تأكد ان احنا اخذنا كل شيء هنا. نسينا ال item ده. مين؟ Cold Blood Dew. Okay. سليم؟ ايه نص سليم. نشوف واحد هناك. اوه وش ذا الكبير اللي هناك؟ نفس اللي معنا. في واحد هنا. ايش في تحت؟ ايه هل ننزل من بدري ولا؟ والله ما ادري، والله ما ادري شو الطبخة يا عيال. خلينا نشوف، خلينا فوق، خلينا فوق. احنا متأكدين بس انه اللي موجودين ثلاثة. اتمنى. خلينا نسد ان شاء الله اول شيء. تعال. طلع شو اسمه ابو مسدس. كويس. اوكي هذا جاي. تعال. تعال. هذا سريع. أوه. والله ضربته توجع. يلا اني هايط. تبغى تجي في العيد. افتك من ذا اللي قاعد يطلق كل شوي. كلهم. ارجع. اوكي. طريق آمن. هات. جيب مدير. هات. جيب مدير. طيب. أنا أسحب كلمتي يوم قلت في البداية إن نفس الألفا، لأنه ما أذكر حاجات زي كذا في الألفا. طب هذا ليش أماكنكم كذا أنتم؟ مكانكم صراحة يعني رخيص. اوكي. ايش في ثاني؟ اوه ما شفناك، ما شفناك. موزينه. ها فهد يتشقلب عنده. السلام عليكم. اوه هو يتشقلب. مكتوب علينا ننزل يعني؟ اللي ما يبغى ينزل. طيب ما احب الاماكن المظلمة انا. طحت. خوه خوه. عشان الحركات حط لك الايتم هنا علشان تحاول تنزل تجيبه. طبعا لاني شخص لعبت اللعبة هذه كثير وشربت منها كثير، ادري انه الايتم في النهاية يطلع شيء تافه. نادر جدا يطلع شيء يستاهل. طيب هل تفهمني ان انا يعني وصلت هنا لنقطة مسدودة؟ يعني اللفة هذه على الفاضي؟ المفروض انزل تحت من الاول؟ بس ليه؟ ها اوكي. كان المفروض انزل من الاول. يعني نشوف ايش الوضع. لو اني برضو اعيد واكرر، لا احب الاماكن المظلمة والمنخفضة. سلام. جميل. لطيف. رهيب. يا كثر ما يعطوني quicksilver هذه وانا اخر انسان يستخدمها. شكلي بصير اقعد استخدمها كثير. كويس اني ذبحتهم فوق، لان يعني لو قعدت كذا كانوا استلموني من فوق بالشو اسمه بالشكل. خلينا نشوف ايش فيه هنا. بدون ambush، بدون استهبال. خرشاني. Item awaits ahead. Item مين يا عمي؟ انت شايف ايش اللي قدام؟ شلون مات؟ بالغلط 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 بالغلط. وخر. Okay عدت سليم. اوه في ناس فوق كمان. شوف item هم المخيس. مدام knowledge، مدام knowledge. مكان نزلت. فهد قال له اكتشف مكان جديد. ايه خلينا نطلع فوق. شوف شو السالفة. أو. يحط لك اماكن كذا يخليك تشك بعمرك. تفهمني يعني اللي تحت هذا مكان؟ وانا اقدر انزل. بس كذا يعني الغرض هذا كذا محطوط، اكيد كل الوحوش اللي تحت هذول بيقوموا. فلا مش هخاطر، خليني اشوف ايش اللي فوق. اذا ما في شيء فوق وقتها نزلنا تحت. شوف كمية الجثث اللي موجودة. ما تدري مين فيهم راح يقوم في وجهك. نخاطر ليش؟ لينا ماشيين حلوين. يعني حتى الآن ما كلمنا NPC، قعدنا نكلم ناس. What؟ كاني شفت ظهر واحد هنا. ايه في كثير منكم؟ انت ايش انت؟ انت ايش؟ ايش اللي هذا وصوته صوت كلب؟ والله شيء مقرف. برضو مدام knowledge. طيب الحين انا قدامي العيل هذا. ايش وضع امه؟ في فوق مكان. Wow المكان متشعب. مكان مرة متشعب. المشكلة اللمبة عنده مو مولعة. لكن Wretched outsider. Trying to fool me to open this door. Heavens, the depths of depravity. ليش كل ما ادق على احد يحسبني ابغى افتح له الباب؟ صح، يعني انت هتدق الباب ليش؟ بس يا اخي يمكن عندي استفسار يا اخي. يمكن عندي موضوع ابغى اكلمك فيه. زبدة كل من هذا كرشوني. انها ليلة الصيد. انت مجنون افتح لك الباب؟ انقلع. Shortcut. وصلنا. او hello بس لحظة. Okay. وين بتقول وصلنا لنهاية الطريق. بس خلينا نشوف هذا شو. السلام عليكم. But I know that smell. Are you a hunter? Yes. Can you please look for my mum? I He never came back from the hunt, and Oh. she went to find him. But now she's gone too. اوف. I'm all alone and scared. يا حرام، مسكين. Find mother refuse. Wow. Wow، الحين صارت في مهمات جانبية. Wow، okay، نشوف لك. Oh, thank you. My mum wears a red jeweled brooch. It's so big and beautiful. You won't miss it. Oh, I mustn't forget. If you find my mum, give her this music box. Tiny music. It plays one of Daddy's favourite songs. And when Daddy forgets us, we play it for him so he remembers. Mum's so silly running off without it. طيب خلاص. My mum wears a red jeweled brooch. It's so big and beautiful. You won't miss it. Oh, and if you find her, please. Okay، هذا يقول لي ان ابويا راح للصيد ولا عاد رجع، فامي راحت تدور عنه. اسمع صوت انا. فامي راحت تدور عنه للحين ما رجعت، فهل ممكن تروح تدور لي على ماما؟ كان هذا مو غريب عليه. Okay، wow، شفتوا كيف ترابط الاماكن؟ Wow wow، شيء مرعب يا اخي. هنا لما جينا ودورنا قلنا انه في كمية كلاب كثيرة. أنا أذكر كان في ثلاثة، أذكر كان في ثلاثة معاه. جو هذا ما كان مفضل. طب انتوا تعالوا خلوا ذاك شو اسمه كم شافنا. والله هم عبروني يا كابتن زياد. هو شلون ما مت؟ شلون ما مت؟ أوه. أخس. يا جد جد يا حبيبي جد. ذكرني بصراحة شو اسمه، صرخة، شو اسمه؟ شو اسمه؟ الباتشينو، ايه، في نسيت اسم شو اسمه هذا. Okay، ما أقول شيء. مافيا او مدري ايش. مو مافيا، شو اسمه؟ هو فيلم حق المافيا بس ما ادري شو اسمه. اوه wow، كان شو اسمه؟ كانت كمية علاجات، بس للاسف انا كانت شبه مليانة عندي. راحت، هذا المشكلة. لا وفي limits بعد، يعني 20 طلقة، 20. وصلنا للمكان هذا. طب مو هذا نفس المكان اللي جيناه من الجهة الثانية؟ لا والله. كان بإمكاني أختصر الموضوع. صح؟ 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 ولا أنا غلطان؟ صح؟ لا، كان جديد. ها؟ وين مخيسين؟ فهمني انه هذا مكان مثلا؟ بدي فين؟ عموما انا ابغى احاول اتفاهم مع واحد منهم بس، بدل ما اتفاهم مع الاثنين. ما توصلها. يعني ابغى اتوصل بس انه مشكلة قاعدين مع بعض. شوفوا لكم صرفة يا جماعة. لا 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 يرحم امك. لا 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 لا، وقف وقف وقف. No. كنا ماشيين صح، كنا ماشيين تمام. ايش اللي صار؟ عاد مشوار الحين عشان نرجع المنطقة ذيك. مشوار مشوار. إلا إذا كان من حظي أن المكان اللي يطلع فوق هو نفسه اللي يوصل هناك. وأنا يعني قاعد أفترض الشيء هذا وأتمنى أنه هو صحيح، لأنه نفس الوحشين اللي طلعني وناقص دمهم، معناها أن أنا ضربت معاهم في البداية. ف yes yes، هناك أمل، هناك أمل. فبما أني مت أبغى أروح آخذ، بروح آخذ أغراضي. هنا في واحد صح؟ بروح آخذ أغراضي ونشوفكم. رب فاهم عليك. واهرب اهرب. يعني ولا ضربتهم توجع. اهرب اهرب يا حبيبي اهرب. اهرب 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 اهرب. خلينا نروح نشوف ال Hunter Dream، نحوس هناك نشوف ايش يطلع معانا ونرجع لكم. Okay الباب هذا انفتح. رسالة to escape the date for Hunter Dreams about souls of sparing soul peace last night. هذا صار معه. You must be the new hunter. صياد جديد. Welcome to the hunter's dream. Hunter's Dream. This will be your home. اكتشفنا كذا For قبل كذا. now. I am قهرمان. Gehrman, قهر. friend to you hunters. You're sure to be in a fine haze about now, but don't think too hard about all of this. Just go out and kill a few beasts. It's for your own good. Okay. You know, it's just what hunters do. You'll get used to it. Storage. انا بدي احط اغراض. Okay كثر الاغراض. طيب. طبعا المكان هذا صار جديد، تذكرون نقول لكم انه كان مقفل، الحين انفتح معنا. هنا تطوير. هذا يزيد 10. نكمل الحبة. Shard صح؟ Blood shard، bloodstone shards. توقعت اسمه مطور. اللي ما معنا الا هو حاليا. Use. Obtain blood. Blood echoes هي شو اسمه ال souls حقتنا. وانا اقول في عندنا قطع blood echoes، فيقول لي use this to gain blood echoes. فيها زي نظام ال souls، يعني تاخذها كذا وتكسرها وتصير عندك echoes. ف use and purify. اما ثلاثة. Fortify weapon، fortify what؟ ايش؟ لحظة، ايش fortify وايش الثاني؟ Repair weapon. Okay. رجعوا نظام شو اسمه التصليح. Wow، استهبل. ثلاث حبات هذه علشان واحدة. Wow. Okay، شيء جديد وغريب صراحة. Buy with insight. The path appears linked to the nightmare, but there is no messenger. طيب. Awaken headstone. Headstone. Ladder. Face awaken. هذه ما عرفنا عنها الحين. اتوقع هذه الام المتوقع. شغلنا. ما اشتغل. Abandoned dolls. سالفة ال rituals ذي. والله rituals. عجيب. طيب. ناخذ فرقة أخيرة. يصير في توسعة، عرفتوا، في ال Nexus أو في ال Dream Hunt، sorry. ايوه لا طار. لا صح نسيت، استنى دقيقة. Cut. نسيت اشتري الدرع، عنده درع كويس. لا ما عندي souls كثيرة عشان بعدين ما نتحسب عليها. نجرب التطقيم الجديدة يا جماعة، برضو أحسن يعني في كل الحالات. هلا والله. طيب صح ما جربنا الحركات. ايش هذه؟ Point forward قدام. طيب هذه solution، شو اسمه؟ هي salutation يعني تحية. بالغلط. صدام. تكي تفرج. طيب hunter. بعد صار يمدينا نكنسلها. زي شو اسمه ذيك. هاي هاي joy. اي والله yes. Conviction. Hello. يلا بس مشان. Okay مكان جديد. يا ترى ايش فيه؟ هذا عنده غرض. مع تحت مرة. شو الخياس ذا؟ لا والله اني داري. لا ما مت. اوبا اهلا. انا حطيت نفسي فين؟ ايش اللي ورطني هنا؟ Oh hello. Oh hello. Hello hello. لا ممتاز. بس كيف ارجع؟ سؤال صعب. سؤال صعب. سؤال يراودني. نجرب سلاح جديد. نفس ال damage. شاطر. Yep ما زلت افضل هذا. طيب السؤال الحين انه احنا نبغى النحشه. كيف؟ نبغى نحشه محترمه ترى. انحش انحش انحش. الحين نبدا نطلع عاد المهارات في Dark Souls. السلام عليكم. اوه نسيتك انت. بتروح بعيد علشان ايش؟ ما عاد يلحقونا، لكن هذا شكله مصر يلحقنا. مشكلة اذا انت لوحدك نتفاهم معك. اوه انت يا عزيزي لقد مت. شكرا على الدم. نرجع معنا، لسه ما خلصنا المكان اللي فوق. جبت العيد قبل شوي، يعطيني العافية. بغيت اجيب العيد مرة ثانية، يعطيني العافية. نكمل المكان الجديد. ايش فيه؟ يعني هل يعقل كل الكمية؟ Okay notes. You have come to the right place. لا جيت مكان صحيح يقول. Okay ما يمديني اشر عليه شكل NPC. Hello. Oh. A hunter, are you? Yep. And an outsider. شفت كيف المصيبة؟ What a mess you've been caught up in. And tonight of all nights. يلا. Here, to welcome the new hunter. ايش بيعطيني؟ ايش بتعطيني؟ Blood Bold Hunter Marks. Prepare yourself for the worst. There are no humans left. أما They're all flesh-hungry beasts now. Okay. يقول لي أو تقول لي إنه ما عاد فيه وش ما عاد فيه شو اسمه بني آدمين، كلهم وحوش جعانة. جعانة. طيب. Still lingering about. What's wrong? A hunter unnerved by a few beasts. No matter. Without fear in our hearts, we'll. Cheek of cake. Oh. كلام هذا جديد. هذه غريبة ما نحطها. شكلها. طب ليش ما يتحرك الكيب معها؟ قهر. What are you still in? A hunter must hunt. Hunter must hunt. والله أنا ما أدري يعني شلون إحنا قاعدين نلعب تقريبا أكثر من ساعة وحتى الآن. ما شفنا boss. Boss واحد يا جماعة. شوف النار يا لدى نجي بعيد. طيب باقي item ثاني ما اخذته هناك. يسيدني ذا الرخيص. فال item الثاني وينه؟ اتوقع اني لو نزلت له، شوف ننزل هنا. معليش يا جماعة خربت عليكم الأكلة، لكن في item هنا لي bloodstone shard، يعني نوعا ما تسوى التضحية. معلش ما شفتك هنا. طبعا صح نسيت اقول لكم، اعتذر جدا اعتذر جدا، وراح احاول اصلح المشكلة هذه. كنت قاعد اسجل والصوت قاعد يطلع من التلفزيون، ما انتبهت اني كنت لابس سماعات والظاهر كان الصوت عالي، فاتمنى اني اقدر اضبط الموضوع وما يصير في صدى، واذا ما قدرت هو غالبا سامحوني، يعني سامحوني سماح شديد. جدا. Okay تقريبا احنا خلصنا من المنطقة هذه ما عدا ال item اللي هنا. او السلام عليكم، خليني كذا شخص مؤدب. طيب انا ما ادري ليش قاعد اهايط، مع احتمالية اني اموت في اي لحظة. غالي اشوف ايش الحاجة اللي اعطتني اياها. Awaken anew without losing blood echoes. ظاهر يعني اذا مت شو اسمه ارجع لل يعني ارجع ال souls اللي ضيعتها. طيب عموما ما ابغى اطول الحلقة اكثر من كذا، فالمكان اللي باقي لنا هو فوق. بما اننا احنا اخذنا طريقين، كل الطرق رجعتنا لين هنا، انا ما ادري ليش قاعد ارجع. عموما اتمنى انكم انتم استمتعتوا في المرحلة هذه، في الحلقة هذه. Okay كذا الحلقة انتهت. اشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peace.